صار فينا نبلش الفلوج. Hi guys, welcome to Vlogmas Day 5. اوكي رحت ورجعت سألت خيي وجيت. معقول هالقد عم ضيع؟ اوكي welcome to Vlogmas Day 5. اليوم فلوجمس، اليوم ساتردي، يعني اليوم فيني اعمل شي بحياتي مش انه اقعد بالمكتب وانا الصبح صور شوي بالمكتب صور وبالليل صور. فيني اكشلي تصور شي بيسلي. عم بمزح، كل هوليك الفلوجز بيسلوا جايز، روحوا احضرون. اليوم بدي اجرب تو بيك كريسمس كوكيز. بدي اخبركم انه مش مره واحده رح اعملها، رح تصير كذا مره بقلب فلوجمس، بس اليوم اشتهيت كتير I'm gonna bake some. وبعدين رايحة مش شوبينج بس انه روح اتفرج على كريسمس ديكوريشنز وهيك. فلكل الاجانب اللي حكيونا قالوا لي انه بليز فرجينا على لبنان شوي during كريسمس وهيك. I got you guys، اليوم رح تصير. هلا بدي اشيك بنترست شوي تشوف كريسمس ريسيبيز لكوكيز وخبار هيك. ارجع انزل السوبر ماركت جيب الاغراض وارجع اجي على البيت اطبخ اتغدى. هلا الساعة 12:30. اللي حضر فلوج تبع امبارح بيعرف انه عم بعمل intermittent fasting، يعني بعد شي نص ساعة بيصير فيني اكل، بس انه ماني جوعانة ابدا so that's fine. لانه امبارح بالليل اكلت ماكدو وقطايف it's okay، بعدني شبعانة لهلا. وايه ما رجعتوا سميتولي الشجرة، ما بتذكر اذا امبارح سألتكم تسموا الشجرة او لا. جايز عم تضيع كتير، خلص رح نتخطى. قلت بركي بسميها basically. الاوجيز بيعرفوها للنكتة، بيفهموا الانسايد جوك. اوكي رح نروح كفي البس ننزل السوبر ماركت وبشوفكم هونيك. Guys I'm so extra اليوم، ما بعرف ليه. خليكم معي لحظة. قررت البس هيدا الكوت بس نو واي ده بيريح وما رح اشلحه ورح تشتي وما عليه هات ولا شي، بس رح اضل لابسته. وهيدا الاوتفيت تبعي I don't know كتير هيدا البانت مع هيدا الجاكيت، بس I don't care لأن نزلة على المترو. وبالسيارة رح فسرلكن what metro is to me. يلا let's go. بلس بدي الاقي أنا soon رح أعمل فيديو supporting Lebanese businesses. واحد من البزنسز اللي I'm gonna support واشتري من عنده وهيك هو The Aesthetic Attic. وذا اونر تبع ذا استاتيك اتيك اسمها ماريا وكتير مهضومه، وعبالي اتعرف عليها she's gonna deliver my order. ومفروض رح تلاقينا على مترو، فاذا قبلت بنصورها، اذا ما قبلت بنصور لها اجريها عادي. ف I have to go عشان ما توصل قبلي وبين هيدا المزعجه اللي بتنزل يوتيوب فيديوز بس تتكبر على العالم وبتتاخر 5 ساعات لتوصل. باي let's go. اوكي اللي بدي اخبركم شوي عن المترو. مترو من انا وصغيره يعني انا كان عمري 4-5 سنين، يعني من هالقد من زمان. كان خالي يشتغل بالمترو، كان عنده محل ساعات، فكنا نحن كل العائله دايما خاصه بوقت كريسمس ننزل على المترو وكان مترو. بس لحظه، اوكي فهو مترو فيه كذا طابق. فوق في CNF يعني كل شيء كوزماتكس وهيك، فوق بعد في تشيب، تحت في سوبر ماركت، وتحت السوبر ماركت في احلى طابق عندي بالعالم. هذا الطابق فيه الكافيه تبع مترو اللي بيعمل بلاجورات واللي انه بيبيع كوفي وهيك. وعنا تراديشن انا ومامو وبابو خيي انه جمعة كريسمس او قبل بكريسمس بنهار، انه الجمعة تبع نويل دايما نتلاقى هونيك ونتغدى سوا. بلاجور تبعه بيبقى عامل داند، فهيك يعني من انا وصغيره، يعني صار لها سنين هالتراديشن. بهالطابق اللي فيه الكافيه فيه انطوان بوك ستور، كان فيه محل ساعات تبع خالي، وفي محل انه جولري، وفي كريسمس ديكوريشنز. فتخيلوا هيدا الطابق انا قد ايه بحبه. فهلا ايه، وكمان دايما بروح لهونيك كرمال السوبر ماركت وهيك. they have the best سوبر ماركت كتير كبير فيه كل شيء. فهلا نازله على مترو تا اشتري الاغراض اللي عايزتهم كرمال كريسمس كوكيز. بيسكلي عايزه شغله واحده اللي هي كورن ستارتش، يعني الفلاور تبع المايس، وانه في كم شغله غير عايزتهم كرمال البيت.
اذا لاحظتوا عم باكل اصبعي كل ثانيتين لانه شبقت ايدي بالكاكتس تبع اوضتي. ليكو انا وهالكاكتس مشرفه، ما بعرف لي بعدها باوضتي، ما بعرف لي بعد ما شلتها. صار في وحده بعد باصبعي. هيدا الشيء اللي رح تشوفوه نكست ويك مفروض، وهيدا الشيء اللي كثير مهضوم اللي ما I can't wait تفتحه. هاي كلوي. اوكي خلصت السوبر ماركت، ما لحقت روح اتفرج على الديكوريشنز، بس اتس فاين. بكره اصلا رايحه مع مام سبينيز ومترو هيك تنتفرج على الكريسماس ديكوريشنز تبعهم. عملت شوبينج اي جس انه رح تشوفوا شو جبت. وقتها بلش اعمل الكوكيز وجبت كافي. بس في شيء انترستينج خبركم اياه، ما بحس طلبت توفينات لاتيه من عند ستاربكس. جايز اذا مش ضايقينه وما بتعرفوا وات كريسماس تيستس لايك، ها هي طعمة كريسماس. روحوا على ستاربكس اطلبوا توفينات لاتيه، بس اذا ما بتحبوا درينك يكون كثير فيه سكر قولوا له 1 بامب توفينات لاتيه مش اكثر. وانا باخده مع سكيمد ميلك لانه عم بضحك على حالي انه باخذ شيء فيه سكر بس باخذ سكيمد ميلك معه انه تو بالانس. جايز لاحظتوا قد ايه ايام كاميرا سيلولاري منا منيحه ابدا؟ عن جد عبالي جمع جيب كاميرا ليوتيوب، وبتعرفوا كيف فيكم تساعدوني جمع تجيب كاميرا على يوتيوب؟ احضروا فيديوهاتي. The more you watch the better they get, I promise. جايز كتير بحب هيدا الطقس، عن جد كتير بحب هالطقس. في common belief بين كل العالم انه الطقس السقعة والشتاء بيوطي مود العالم، بس انا بقول انه انتم بتتحكموا بالمود تبعكم. بس تفكروا بطقس الشتاء والسقعة بلا سميح. ايوه تفكروا بطقس الشتاء والسقعة از طقس كنكنة بدل طقس وات ومزعج، بتصيروا كتير تنبسطوا فيه، بيعلى المود تبعكم. انا مثلا بهالطقس مع هوت كوفي وكريسماسي فايبز اند تيستس وهيك الشيب اللي بدفوا، ما بعرف اتس جاست بيرفكت. انا شخص بحب يكون مبسوط، تخيل ما بدي انام، بدي انبسط بالطقس حدا بده معي شيء. Let's make cookies. رجعت من السوبر ماركت، بدي اخبركم شو اللي بدي اعمله اليوم وشو التشالنج اللي رح اقطع فيه. بيسكلي رح اعمل شورت بريد كريسماس شورت بريد كوكيز، بس ما فيهم شيء خاص بالكريسماس، هن بس شورت بريد كوكيز، بس انا عم بطبخهم قريب على الكريسماس رح نسميهم كريسماس كوكيز. the ingredients هن كورن ستارتش، بس انا رح استعمل كورن فلاور وزبده وفلاور وبطر. وشو اللي بعد عايزه؟ شو قلت عمي؟ بسيوخ بودر. اوكي بس التشالنج هو انه ما بعرف قد ايه لازم احط من كل شيء، فهذا هو التشالنج. هاللعبه اللي عم بعملها مشان السبلة عم بعرف انه انا لازم انا اجرب هاللعبه. هي كل ما اوكي شو بكي لعبه ما فيك بتنزعيهم. لا ما رح انزعهم. اوكي جايز هلا عم بحضر وبعمل اديت للفلوج، وكتير فكرت اذا بشيله لهالمقطع لانه شو مزعجه انا. لهيك عم بحكي مع مام كتير تينيجر كانه هيدا، لانه مام ليه عم تنزعيلي لعبتي، بس قررت اتركها بالفيديو تما اكون فيك وتفرجيكم عن جد كيف صارت الخبريه، وانا ممكن انا اتخانق يعني على الموضوع. انا عم بقلها بدي اجرب وهي تقول لي لا ما فيك تجربي مثل ما بدك، فرحت هيدا بقلب الفيديو بس كرمال تعرفوا انه بعرف كنت كتير مزعجة. فمام نزعت لنا التشالنج. ما حي شو قالت لنا؟ لا ما حتكذب علي شو، وقالت لنا البورسيونات، بس عندها بوينت انه ما فينا نركب اكل غبية، واذا ما زبطوا انه ما رح ناكلهم، فقالت لي البورسيونات لعددهم شو هن، ورح نجرب نشوف اذا بيزبطوا. مام يحيى ورا الكاميرا هلا ونروح. هاي تعرفين الشمس راح بتطل. جايز انا مام كتير معلقين على غنية دانا حورانة تبع انتي انا كتير، هاي الغنية كتير حلوة، ومام كل ما تسمعها بتبلش تبكي انه بتصير very emotional. انه مش ببكي يعني بس هيك كتير بتأثرني هالغنية. ايه بتذكري بأمك او بحالك؟ بحس بتفكر انه هذا هو الشيء اللي اكثر شيء بيزعلك كل يوم. هذا ما عم بتقدروني بس من قبلك.
guys. Yay, صرنا على thumbnail. هيك بتعرفوا انه نحن عايشين بلبنان. جايز خلطوا. انا عندي بروبلام، انا بحب اكل قصص سخنين. فينا ناكل يعني؟ فيك تاكل. طيبين كتير بس سخنين بس طيبين، بس انا كده اشبه. سخنين ننطر شوي. Thanks guys for watching. ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وتتركوا كومنت بالتعليقات. كل مرة بلقون اياها، كتير بحب اقرا الكومنتس تبعكم. وبشوفكم بكرة.